البنات اليوم جبت لكم اقوى واحسن دواء فعال الكحه. من مجرب من عندي انا خصيصا، جربته لولادي، جربته الام ديالي، ليا نيت انا براسي، ولقيت فيه من الحمد لله لقيت فيه التفاعل احسن من كاع شحال من حاجه درتها. ولكن هاد سميتو هاد الدواء جربته، بغيت نشاركو مع البنات، بغيت نشاركو مع البنات. المهم عندنا زريعه الكتان وعندنا الشانوج. المهم الزوج زريعه الكتان ها هي، اللي ما كيعرفهاش ها هي كيفاش دايره، كتباع عند العطار. والشانوج راه اي واحد كيعرفو، شكون اللي ما كيعرفش الشانوج. المهم كنهزو زريعه الكتان، كنديروها في المقله، كنطحنوها، كنهزو الشانوج حتى هو ندوزوه في المقله ونطحنوه. وديك الساعه المهم غادي نوريكم الطريقه. دابا غنمشي نقيه مزيان، كل واحد ضروري خصو يتنقى، عاد نديوه للمقله ونرجع معكم ان شاء الله. البنات ها هو نقيتو وجبتو لفوق البوطه باش يتحمر، غير يدوز في سميتو في المقله، باش غير يطحن لينا مزيان في الماكينه، حيت ما دوزناش في المقله ما غاديش يشد لينا، ما غاديش يطحن لينا مزيان كي بغيناه. المهم ها هو دابا هذا راه طحنا. المهم قبل ما نطحنوه ها هو دابا دوزناه في المقله، ها هو نحيدوه باش نحطو فيه الشانوج دابا ان شاء الله. زينه ثاني الشانوج حتى هو ندوزوه في المقله، باش غير كي قلت لكم في الاول على حسب زريعه الكتان، باش غير يدوز في المقله باش يطحن لينا مزيان. ها هما البنات من بعد ما نقيناهم ودوزناهم في المقله، دابا ان شاء الله نطحنوهم. ها كيفاش كنديروا نطحنوهم. المهم نسبقوا هو الاول زريعه الكتان باش نقول لكم بعدا شنو غنديروا ليها. غنمشيوها طحن مزيان. كيما البنات ها هي دابا طحناها، ها هي كيفاش كتكون من بعد ما دوزناها في المقله هو الاول، هي والشانوج ها هو حتى هو كيفاش كيكون. المهم وريتكم كيف الطريقه اللي كندير انا في داري. دابا نيت راه الوالده فيها مسكين الكحه، راه هادي دابا من الفيديو الفمها مسكينه حتى هي تشربها. المهم ها زريعه الكتان بعدا علاش قلت لكم قبيله راه بغيت نعاود لكم عليها. زريعه الكتان دابا من بعد ما تكون بحال هكذا خصنا نديروها في شي بوطه ولا شي قرعه، نسدوها مزيان ونديروها في الثلاجه. البنات ما تنساوش عندكم تقدروا ديروها تهزوا معلقه هكا وتشربوها مع تاي ولا مع الحليب ولا ديروها في دانون. المهم راه ماشي هي صحيه غير الكحه، راه فيها شحال من منافع، راه اللي قرا عليها في الانترنت يعرف شنو المنافع فيها. المهم انا اللي غادي نشير ليه هو انه الا كانت بحال هكذا خصها ضروري ديرها في شي قرعه ونحطوها في الثلاجه، حيت تقدر ترجع التسمم الا ما كانتش في الثلاجه. الا طحنات بحال هكا، الا كانت هي الا ما طحناتش هي ماشي مشكل، واخا تبقى في على برا. المهم ها الشانوج حتى هو كاس الحليب. انا كي قلت لكم قبيله نقدروا نديروه في دانون، نقدروا نديروه نشربوه مع تاي، ناكلوه غير معلقه صغيره مع تاي. انا دابا هذا هو اللي خلاني الحمد لله ما بقاتش فيا الكحه كي كنت. وعرفتيش كتخرج في الصدر، كتنقي الصدر بحال لونتيبيوتيك، بحال شربتي لونتيبيوتيك. المهم كنهزو معلقه بحال هكذا وكنديروها في الكاس الحليب سخون، وكنهزو نص معلقه ديال الشانوج بحال هكذا تقريبا، كنديرو بحال هكذا وتندخلوا للفراش ديالنا، عاد نهزوه نحركوه مزيان ونشربوه. هاد القضيه خصنا نديروها على الاقل 3 ايام. حنا راه ماشي زعما سيمانه، 3 ايام غيبان لك المفعول ان شاء الله، وتشوفوا واش غتخرجوا. والله يجيب الشفاء للجميع، ولا يجيب الشفاء للوالده ديالي اللي غتشرب هاد الكاس ديال الحليب مع زريعه الكتان والشانوج. وشكرا بزاف.